الله خيرا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبی الکریم. میرے انتہائی قابل احترام مفتیان کرام، طلباء عظام، اساتذہ کرام اور محترم سرپرست اور نمازی حضرات، جیسے کہ آپ کے علم میں آ چکا ہے کہ ہماری یہ تقریب آج حفاظ کرام، مفتیان کرام کے اعزاز میں سج رہی ہے. میں اس تقریب کا باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے دعوت دینے چلا ہوں جامعۃ الحرمین کے استاد قاری ثناء اللہ صاحب سے. میں ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اور آپ کے سامنے اس بابرکت تقریب کا آغاز کلامی مجید فرقان حمید سے فرمائیں. قاری ثناء اللہ، استاد جامعۃ الحرمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على بلى وهو الخلاق العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر
والأرض بقادر بلى وهو الخلاق العليم أولم الذي خلق السماوات والأرض إنما كل شيء وإليه ترجعون وإليه ترجعون وإليه فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم علم القرآن خلق الإنسان خلق علم خلق الإنسان علمه البيان وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن خلق الإنسان
والشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان بسم الله الرحمن الرحيم إذا إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح إذا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم.